ليموني وبحب المانجا. بس شو بالله عليك اتكل على الله ما نبقى نقوم الطبخ. بس بلاش فين جاي بتكملنا والله اتغفلت ازاي صح ازاي انا بس مش بالكتره على ما بفرق يا عم بقول لك يا ابن الحرام لما بتعرف تزق بعرف ادفع على طول ادفع اطلع بره يلا الله يلا يا عم هنطلع كده على مثل مخلص ولا اي نصيب واحنا كل مره نهرب نروح اي بلد شكل حلال كتير يلا مش قادر قررنا مش قادر يا عم يلا ظبط الدنيا عندك سؤال صغير ولا ايه؟ يا دكتور لا يعني نعمل تمرين مش قادر يلا اطلع بره من هنا يا ابني انت شايف كده؟ اه شايف كده اتفضل من هنا اتفقنا وعبد الله ان احنا نقتل عزوز معانا